مرحبا أصدقائي، أنا فؤاد، وقد رأينا في الأجزاء السابقة كيف قمت بإخراج تلك الفتاة من المقبرة، وذلك من أجل بيعها لطلاب العلم مقابل مبلغ مادي. لكن وجدت الفتاة على قيد الحياة، وكان وراءها سر عظيم. هذا السر قد غير حياتي إلى الأبد. فوضعنا أنا وهي خطة من أجل الانتقام من عمها وزوجة عمها الشريران اللذان تسببا لها بالقتل. فهيا بنا لنكمل أحداث القصة. فطلبت مني المساعدة كي تأخذ حقها من عمها وزوجته وتسترد أموالها، فوافقت على الفور. وظللنا نفكر ونخطط كيف نرجع ذلك الحق لأهله. فمن كثرة الحديث معها أعجبت بها وأصبحت أحبها. وفي وسط الحديث الذي دار بيننا قالت لي: كيف أخرجتني من المقبرة؟ فابتسمت لها وقلت بكل عفوية: لكي أبيعك. فقالت: ماذا قلت؟ قلت لها مثل ما سمعت: لكي أبيعك إلى أحد طلاب كلية طب. فنظرت لي نظرة لم أفهم أنها سوف تنتقم مني أنا الآخر. ولكن ليس هذا موضوعنا الآن. فقررنا سويا على الانتقام. فذهبت إلى بيت عمها لأراقب الوضع. وبعد استمرار المراقبة وجدت شيئا خطيرا جدا. سوف يرد الحق لأهله دون انتقام ولا شيء. سوف يجعل الجميع يقتل بعضه دون أن نتدخل في شيء. فعندما ذهبت لأراقب بيت عمها وبعد مدة ليست بقليلة من المراقبة، وجدت أن زوجة عمها تخون زوجها وفي بيته مع أحد العاملين عنده في الشركة. وبعد أن علمت ذلك ذهبت إلى المقابر مسرعا لأخبرها بهذا الخبر. فعندما أخبرتها بهذا الخبر ساعدت بذلك، وبدأنا نفكر كيف نستغل هذا الموقف لصالحنا. فقالت لي: سوف نخبر عمي، ولكن في ذلك الوقت المناسب عندما يلتقي العاشقان. وبالفعل ذهبت إلى بيت عمها لأستمر في المراقبة. وبعد 3 أيام أتى ذلك الرجل إلى البيت، وكان البيت لا أحد فيه غير الزوجة. فقمت بالاتصال عليها وقلت أن الرجل عند زوجة عمك الآن. فقامت هي بالاتصال بعمها وأخبرته بالواقعة التي تدور في بيته. فحضر العم من الشركة مسرعا ودخل إلى بيته وترك الباب مفتوح. فتسللت إلى البيت بخفة دون أن يشعر بي أحد، وفتحت كاميرا التليفون وصورت كل ما حدث بين الزوج والزوجة والعشيق. وعندما أطلق عليهم الرصاص كل هذا صوت وصورة. فقام الزوج بإخراج عدة من الأقمشة ليغطي بها الجثث. فهنا خرجت خارج المنزل لأراقب من بعيد، فوجدته يحمل الجثث جثة تلو الأخرى ويضعها في سيارته. وللأسف لم يكن معي سيارة كي ألحق به. وذهبت إلى البنت وأخبرتها بما حدث. وعندما رأت شريط الفيديو فرحت به فرحا شديدا وقامت بمعانقتي. فسعدت بتلك المعانقة، فقلت هذا أنسب موعد كي أخبرها بحبي لها، ويا ليتني لم أخبرها. وعندما صارحتها بحبي لها وأنها أخرجتني من حياة مظلمة وأنها غيرتني تغيير كلي، فنظرت لي وقالت لي: أنت مثل أخي، كل مشاعري نحوك مشاعر أخوة، لا تفسد فرحتي بكلامك هذا. فقلت لها: لا عليك، إنها مشاعر زائفة وسوف تنتهي. وكاد قلبي ينفجر من الغضب حينها، وتمنيت أنني لم أخرجها من المقبرة.
وقالت: دعنا ننتقم الآن. فضحكت بصوت عالي، وكأن الحالة القديمة التي كنت عليها قد عادت لي، وقلت لها: